يظهر لي اسمع، كل شيء لازم يتحط كان اليوم. كل شيء، كل شيء يتحط الحقيقه، من العظم ومن القلب وكل شيء. الحقيقة واحد كيما تريناش جمعه وتهبط في match décisif contre équipe كيما نيجيريا مش ساهل، لازم تكون concentré الحقيقه، surtout عندك برشا envie باش تخرجك اللي عندك الكل وتحطه. الحمد لله، معناها à partir من 65، شفتني نضرب في المولات. هذيك شفت بلال يضرب فيك بالساق من تالي، فهمت. صحيح، شدوني des crampes من 65، لكن كملت، قعدت على قلبي وكملت الطرح. الحمد لله ال victoire جات، الحمد لله. بوركينا فاسو تو. صحيح، كل ماتش ان شاء الله نحضروا له كما الماتش هذا وخير. كنا hyper motivés الماتش هذا. الحقيقة المساجات اللي شفناهم surtout على les réseaux sociaux، في التلفز، مسونا، عطاونا motivation كبيره، وهذاك علاش صارت réaction باهيه اليوم. الحمد لله، معناها ورينا التوانسة الكل اللي عندهم رجال في الكاميرون، وال plus important ان شاء الله نقربوا لبعضنا اكثر، وان شاء الله التوانسة معناها يتحدوا اكثر، وان شاء الله نفرحوهم. le plus important بالنسبة لنا احنا بعد على عائلاتنا، بعد على الناس اللي نحبوهم، باش نفرحوا شعبنا، بلادنا، خاطر نلعبوا كان لتونس، ما عندناش لا ما عندناش جمعيات لهنا. نحبوا بعضنا، نحن نعيشوا كالاخوات، donc نحبوا نفرحوا كالتوانسه اللي يستناو في فرحه وما عندهم حتى شيء يفرحهم الا الكورة. نعرف. عاش عاش.